مغربي يقولوا له راك كذا وراك كذا. اللباس هذاك اخوتي العزاز بعد دخلوها في رواسكم. انا مستعد انا نهضرها في وجه الجزائريين normal، يعني اللي فيها فيها واللي مش فيها ما فيهاش. انسان يحكي la vérité. هذاك اللباس راهو مغربي ماهوش جزائري، والله ما نسعوا فيه حنايا غرام. تحياتي لك خويا رضوان، ربي يجازيك. الله يحفظك حبيبي، تحياتي. صحيح خويا. تحياتي. donc الخوت، حنا ما عندناش المشكل، بغيتو تقولوا جزائري قولوه سيدي، قولوا ما شئتم. غير هما السيدة مسكينه علاش هجمتوا عليها؟ حنا مغيزين l'affaire في 2016، 2016 هذه قال لي وزير من فمو الودنيه، وزير الثقافة المغربي السي المهدي بن سعيد، قال لي في 2016 حنا غيزنا l'affaire، خليه يمشي فين بغا. 2016 مغيزين l'affaire في سويسرا. كاينه واحد اش كيسميوها عندنا في المغرب، alors مشات لي الاسم، هذيك ديال l'OMPIC، لا ماشي l'UNESCO، لا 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 لا، l'OMPIC، بحال l'OMPIC ديالنا، l'OMPIC ديالنا، عرفتوا داك l'office المغربي ديال الملكية الفكريه. كاين l'OMPIC في العالم كامل، l'OMPIC في جميع دول العالم. هاد l'OMPIC ديال دول العالم كاملة، المغرب في 2016 غيز فيها القفطان. يعني اللي ناض وقال القفطان ديالي، المملكة المغربية مغيزاه في 2016، تقلبوا. ماشي l'ICESCO، ماشي l'UNESCO، لا، اكثر من l'ICESCO l'UNESCO، اكثر من l'ICESCO l'UNESCO. هادو كيسجلوا فيها الملكية الفكرية ديالك. السلام عليكم، قول واش حبيت، ماركة مسجله القفطان المغربي. donc انا دابا ما يهمنيش، خلي داكشي. علاش قلت لك انا بالنسبة لي بغيت تقول قفطان مغربي قولها. تحياتي للسي المهدي بن سعيد. بغيت تقول القفطان المغربي ما عنديش المشكل. حنا عندنا المغرب سميتها OMPIC، l'Office marocain de la propriété intellectuelle et industrielle، وقيله او لا industrielle، الصناعية والملكيه. المهم هذا كاين في جميع دول العالم. قول واش حبيت. alors علاش درتو لهاد السيدة هادشي؟ علاش درتو لهاد السيدة مسكينه هادشي اللي درتو ليها؟ ما اشنو قالت عيب باش تقولوا ليها هادشي اللي درتو ليها مسكينه؟ السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا بك خويا. الله يسلمك خويا رضوان، لاباس؟ الله يحفظك اخويا، مرحبا بك خويا. مرحبا مرحبا. بغيت غير نجاوبك على هاد تاع مرت محرز وكذا. معنا هي راهي طاقات، وشنو طاقات؟ المراة اللي دارت القفطان هذاك، فهمتني؟ تسمى المصممه اللي دارت هذاك القفطان. كتقاري شوية l'anglais؟ قاري l'anglais شي شوية؟ شوية شوية. ترجم لي هادشي اللي غتقرا هنايا، هادشي راه ساهل، كاتباه ساهل. I want to thank you to the very talented Moroccan designer. point، دير point بلاتي، دير point هنايا، دير point، دير نقطة. اشرح لي الجملة الأولى اش قالت فيها. قالت باغي نشكر على هاد المرأة الموهوبة المغربية، كما نقولوا المصممة، فهمتني؟ اييه، التي who created this beautiful outfit for me and my family. سما اللي دارت هاد اللبسة ليها ولا la famille تاعها. علاش؟ حيت حنا ملي قلنا لكم هذا راه جزائري، ناض الاعلام كله، ناض في وسائل التواصل الاجتماعي. لا غير بلاتي باش نكمل، غنكمل انا وياك، غنكملوا. حيت لما قلنا هذا الشيء لا لا bien sûr غنخليك تكمل. لما قلنا هذا الشيء مغربي نضتوا كلكم كتقولوا لا. donc ها هي اليوم جاوبات، كمل البقية. اسمح لي دقيقة، دوك انت دوك نفهمك حاجة. حنايا درك هذا الشيء اللي قالته هي ما يثبتش انه هذا الشيء مغربي خويا. انا الحاجة اللي ماشي على مغربي، فهمني؟ حنا ما قلناش سيدي مغربي، حنا قلت لك حنا مغيزين l'affaire، حنا مغربي. المصممه اللي دارت هذيك، اللي دارت هذاك اللبسه مغربية، هذا ما كان. très bien. هذا الشيء اللي لبساتو هي نقاشات وكذا منا parce que القفطان. لا لا لا، مهم. زيد سوف هادشي راه هضرات عليه البي بي سي، ماشي غير انا. ايه normal. بي بي سي هي حاجة دارت، هي حاجة صرات عليها بلبلة، هضروا عليها في البي بي سي وهضروا عليها في الاخر، هذا ما très bien. وكمل لي الجملة، كمل لي الجملة. وشنو؟ Outfits for me and my family. Thank you for making our celebration making our celebration. Truly special and for your incredible and l'essentiel. سما كيما نقولوا راهي تشكر فيها على جال دارت لهم شغل حاجة spéciale كذا منا وكاع، فهمتني؟ وقريت هذيك مرات القفطان. اسمع، بغيت نقول لك حاجه، بغيت نقول لك حاجه. القفطان راهو كان قفطان مغربي، كان قفطان حتى تونسي يقولوا له القفطان القرطاجي وكان شفته، فهمتني ولا لا؟ كان قفطان ايراني، فهمتني ولا لا؟ راهو كاين بزاف، فهمتني ولا لا؟ مرة كان قفطان normal. انا دوكا ندخل، انا ثاني كان شفت هذا المنشور يا اخي، انا ثاني توسوست، رحت دخلت اليونسكو كتبت قفطان لقيته مسجل باسم الجزائر من 2012، من 2012، فهمتني؟ في 2012. روح ادخل شوف في دابا انا قلت لك، شوف شكون هي اللي كتحمي الملكية الفكرية في العالم كامل؟ يونسكو. لا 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 لا، ودابا انت باينة فيك انسان قاري. اللي سمعتك كنت تقرا، كنت تقول على حوايج هذوك. انت باينه فيك انسان قاري. اللي كيحمي الملكية الفكرية هي المكتب ديال الملكية الفكرية اللي كاين في جميع دول العالم، جميع دول العالم. واش الجزائر مقيده القفطان في المكتب ديال الوكالة ديال الملكية الفكرية اللي كاينه في سويسرا؟ الله اعلم، هذه ما نكذبش، انا ما حاجة ما على باليش بها ما نقولش. انا نعرف حاجة واحدة اللي معترف بها دوليا هي اليونسكو صح، هذا واش نعرف انا. ما علينا، ما علينا، واخا. Normal. دابا هذه علاش هجمتوا عليها؟ ماشي مشكل، ماشي مشكل. علاش هجمتوا عليها؟ علاش؟ جاوبني علاش. اسمع اسمع اسمع، هجوم على كيما نقولوا هذا كان normal، يعني كل واحد غريزة تاعو كذا منا تخليه يدخل في هذاك الشيء. عاود اسمع، الذباب الالكتروني انا ما نديرش عليه على كل حال. الحاجة الثانيه، جاوبني على هذه، انا نخليك تكمل، جاوبني على هذه. زوج رياض مهني فتنة كبيرة من خلال نشر بعد شويه. بارك، stop stop stop، فين كاينه الفتنة دابا؟ هاد السيدة هذه مسكينه. قويه. شوفها، ما كانش فتنة خويا، انا شوفها والله ما كاين فتنه، ما كانش فتنه. شكرت المراة اللي صمت لها القش تاعها هي وولادها، ما فيها حتى فتنه، normal. مراة مغربية يا اخي اللي صماتو، normal عادي، ما فيش اشكال. كيما انتم كاين بزاف كيما نقولوا مغنيين كيما نقولوا يعاودوا الغناء تاعنا، normal عادي، ما فيها والو. حنا نتقاسموا هذا الشيء، حنا déjà خاوه. يعني انا ما عندي ما نشوف هذا الشيء اصلا، والله n'importe quoi، اقسم بالله. كانوا لينا ندابزوا على جال مش عارف شنو هذا الشيء. والله لا صح، عالم ثالث رانا مازال، اقسم بالله. تحياتي اخويا، الله يحفظك، شكرا اخويا زيتسو. يا خويا، الله في روحك. الله عليك حبيبي، تحياتي حبيبي، تحياتي. Donc باش نقول، نعاود اذكر المغاربه، لا تخافوا على قفطانكم، القفطان مسجل، ماشي في اليونسكو ولا في ليسيسكو، القفطان مسجل في وكالة الملكية الفكرية الإخوان، اللي أكثر من اليونسكو ومن ليسيسكو أكثر، حيت إلا كانت اليونسكو اليوم، اليونسكو كتقدر تحيدو غدا. باش نتفاهموا، اليونسكو كتقدر اليوم، حيت ماشي اعتراف هذاك اليونسكو، alors كاين تسجيل كتسجلو ديالك. حيت دابا مثلا البيتزا ما يمكنش انا واخا نصاوب انا بيتزا Moroccan pizza، بيتزا معروفة طاليانيه، واخا ندير مثلا انا tagliatelle مثلا، نجي نقول Spanish tagliatelle، ما يمكنش. Tagliatelle ديال ايطاليا. Donc قلت لكم واخا مسجله الجزائر في اليونسكو القفطان، الوزير ديال الثقافة قال لي شخصيا، قال لي بانه سجلوه المغاربة في 2015 ولا 2016 في الوكالة ديال الملكية الفكريه، يعني القفطان المغربي مسجل باسم المملكة المغربيه، l'OMPI، voilà exactement، كنت كنقلب عليها l'OMPI. شكرا، ما عرفتش شكون اللي كتب OMPI. يعني القفطان مسجل باسم المغرب، سهلات الهضره. وهاد l'OMPI هادي كاينه في جميع دول العالم، كاين مكاتب. ما عرفتش شكون اللي كتب OMPI، بغيت نشكرو، اللي كتب OMPI بغيت نشكرو. دي الله يحفظك خويا. ما عرفتش شنو حويجات الاخرين. لا، l'OMPIC ديال المغرب وفرع l'OMPIC فرع من فروع ال OMPI اللي كاينه في جميع دول العالم، في جميع دول. Donc الجزائر براسها اي حاجة كتبغي تقيدها خصها تقيدها في l'OMPI في سويسرا. دابا هذا ما عرفتش، كاين البراده اختي تتبيرت، d'accord، ما عرفتش انا شنو بالضبط. المهم القفطان غير ما تخافوش عليه المغاربه. Voilà, OMPI Genève و l'OMPIC Maroc, exactement. Donc حيت المغاربة غير لا قفطان ديالي ما قفطان ديالي، قفطان ديالكم، نعسوا على جنب الراحه. Donc نتكلموا على الهجوم الخوت. سوما مرحبا اختي. السلام عليكم. السلام عليكم. تحياتي. الله يحفظك. تحياتي. السؤال ديالك الفتنة أنها خلت الناس يعرفوا أن الإعلام الجزائري بحاتهم ما رضاوش تهجموا عليهم، قبل كانوا كاتبين مرت محرز بالقفطان الجزائري. تماما. إلا سمحت لي خويا نعطي واحد حاجة بسيطة على القفطان. هاد الناس اللي بغاو يسرقوا لينا التراث ديالنا اللي هو القفطان، مرة كيقولوا راه عثماني. سوما الاخوان تيقولوا لك الصوت كيتعاود، نزلي وعاود طلعي vite fait. OK. يمكن كاين شي حد في السطح. كاين شي واحد في السطح، انا غنخبطو دابا، نزل اختي وعاود دير la demande tout de suite. اللي في السطح غنخبطوه، ما عندناش المشكل، الدنيا هانيه. الخوت كبسوا نتوما والتكباس، ال partage، داكشي اللي على بالكم. 1 مليون حنا غنخبطوا هاد السيد اللي في السطح ولا هاد السيدة اللي في السطح. المهم الغالب الله، الغالب الله. تحياتي. Alors رجعوا عند الاخوان ديالنا. كبس كبس. اللي باغيين يسرقوا التراث ديالنا، القفطان المغربي ديالنا، مرة كيقولوا انه عثماني، مع العلم ان العثمانيين ما دخلوش عندنا المغرب، وما كاينش القفطان في تركيا المغربي، والدول اللي احتلتهم تركيا ما شفناش عندهم القفطان المغربي. ومرة كيقولوا ان القفطان جزائري. علاش؟ حيت في متحف دمشق في سوريا كاين قفطان زينب بنت عبد القادر، وكاتبين كاتبين قفطان البهجة التقليدي الجزائري. والسؤال ديالي ليهم، الا كان القفطان ديالهم علاش لبساتو غير زينب؟ عمرنا ما شفنا شي جزائرية لبساتو، ماشي بحال المغرب. المغرب كاع النساء لبسوه، امراء، الفقراء، كل شيء على حسب كل واحد وجيبو. mais المراة المغربية من زمان وهي كتلبس القفطان ليومنا هذا، وعندنا صور بيض وكحل فيهم نساء مغربيات بالقفطان المغربي الاصيل. وحاجه اخرى، ثوب الخريب والبهجة ما كيتنسج حتى في شي بلاصة، حتى في شي دولة في المغرب، وبالخصوص مدينة فاس. المصنع راه تاسس في 1840 ديال الاخوان بن شريف، وكان زاروا الحسن الثاني الله يرحمه، وزاروه بزاف ديال الشخصيات زعما المهمة، وكان تسمى بالخريب لانه كيتصوب لذاك الخيوط ديال الذهب وداك الحرير وداك الشيء، كيكلف زعما ثمن باهظ وكيخرب الميزانية، فهمتي؟ والبهجة حيت فيه داك الوريدات وداك اللوينات المبهجين، المراة اللي كتلبسو كيدخل على البهجة والسرور، كتحس براسها راها مهمة وداك الشيء. خويا ما غاديش نطول عليك بزاف. الدليل ان القفطان اللي لبساتو زينب بنت عبد القادر مغربي، غادي نرجعوا لكتاب حياة الامير عبد القادر لشارل هنري تشرشل، الفصل 15 الصفحة 196. شنو مكتوب؟ ورأى عبد القادر أن طرق اتصالاته مع المغرب أصبحت مهددة، ومن المعروف أنه كان يحصل من المغرب على معظم أسلحته وملابسه وذخيرته. لا حول ولا قوة إلا بالله. حتى الحوايج كانوا يلبسوه، حتى الحوايج نسطروا على الحوايج ب1.5 مليون سطر. فالقفطان مغربي وغادي يبقى مغربي. ويمكن اخويا هذا هو السبب اللي خلاهم يطالبوا فرنسا بقش عبد القادر اللي هو عمامه وبرنوس اللي شراهم من المغرب. لا، اللي اليوم الجزائر كطلبوا كاين 4 د الحوايج من فرنسا، كاين العمام، كاين السروال، السروال، كاين العمام، السروال. البرنوس والسيف، اربعة الحوايج. وهادو كلهم من المغرب خداهم، هادو كلهم باش منين نرجعوه ثاني لعندهم يقولوا هاد الشيء راه ديالنا. غادي نختم، ما غنطولش عليك، بهذا البيت الشعري: قل للحمير وإن طالت معالفها لن تسبق الخيل في ركض الميادين. تحياتي خويا رضوان. تحياتي اختي، الله يحفظك. وبالمناسبة الخيل كيولد الخيل، هذه دابا غير لا، حيت حنا دائما كيعجبني نبارطاجيو المعلومات. donc العود ملي كيتزاوج مع عوده، مع خيل، مع خيله، مع عوده، كيعطيونا خيل اصيل بغض النظر على راس ديالو. دابا شكون عارف فيكم البغل؟ البغل مناش كيتزاد؟ شكون اللي عارف فيكم البغل كيفاش كيتزاد؟ البغل سهلة، كيكون حمار مجوج مع عوده ولا عوده. هذا البغل بزاف ما عارفش البغل كيفاش كيتزاد. حمار، الحمار راه مذكور في القران بالمناسبة، حمار مجوج مع عوده او لا عوده او لا عود مجوج مع حماره. هذه هنا كتعطى البغل. غير باش نعطيو الانسان، حيت بزاف شحال من واحد، انا براسي ملي كنت صغير ما كنتش كنعرف البغل، البغل شكون، واش كاينه بغلة، دائما كان كيطرح هذا السؤال هذا. donc الحمار الذكر مع يعني le cheval مع الخيل، او لا عوده مع، او لا alors حمار ذكر مع عوده، او لا عود مع حماره. من هنا كيعطيونا البغل. بالمناسبة انا ما كنتش عارفها، ما عرفتها حتى درت، بالمناسبة الا قلت لكم ما عرفتها حتى كبرت. ما علينا، ولكن الخيل تيبقى خيل اصيل. ولكن هذه مزيان نبارطاجيو المعلومات، حنا كنهضروا على الزريبه بطبيعة الحال. المهم ما عليناش، نرجعوا للموضوع المهم اللي كيهمنا اليوم، هو ديال هذا الهجوم هذا اللي تعرضت ليه اختنا تايلور، الله يكون معاها. بالمناسبة حنا خوتنا الجزائريين مرحبا بهم، يلبسوا شغلهم هذاك، حنا خوتنا هادو ما يمكنش نديروا معاهم العيب، بالعكس كنبغيوهم وكيبغيونا بزاف. مرحبا اختي خوله، لاله خوله، خوله. oui السلام عليكم. وعليكم السلام اختي، مرحبا بك اختي. قلت القفطان مسجل في الملكية الفكرية. انا ما قلتش والو، انا قلت غير هذه مالها مسكينه. اسمع الزليج مسجل في الملكية الفكرية. انا ما قلت والو. صح، نهضر معاك. الزليج مسجل في الملكية الفكرية. العلم ولا انا ماشي زليج. دفعت ملفه لليونسكو، غيعترضوا، انتم عندكم غير الفم، ما تعترضوش في اليونسكو بالادلة والوثائق، تروحوا اليوم ايسيسكو اللي موجودة في الرباط. صح هذه ما صحش؟ شنو هي؟ قلت لك علاه ما تسجلوش في اليونسكو، تتجهوا للايسيسكو. شنو غنسجل؟ واش ديروا هذا؟ اسكت عاد. خوله اختي ما كنهضرش على التسجال، كنهضر على هذه مالها مسكينه. تقول القفطان تاعكم لا ما ديالناش يا اختي، ما ديالناش، ديالكم. اسمع قنواتكم دوزام وهذيك وديك، كانوا يقولوا جزائري ودخلنا، دخل المغرب، رجع دخل صفحتي شوف جزائري. كذب هذا وافتراء. شوف قنواتكم في اليوتيوب. اي هي راه غير كنقول لك القفطان جزائري. هاي اعترافكم موجود. ماذا تغير اليوم؟ ماذا تغير؟ فاش؟ كذب في دمكم، تبغوا تسولوا التراث عند الناس. لا قنواتكم واعترافاتكم. خوله انا كنقول لك، انا كنعترف لك، ها هما قدام هاد 2000 ديال البشر، ما عرفتش شحال 2000 تلون في وجهك، شتك راك تلون. جعل دوزيام وشوف اعترافاتكم في قنواتكم، فهمت؟ انا كنقول لك القفطان جزائري. لا ما عنديش المشكل، ياك جزائري جزائري. القفطان مغربي هادو. انا قلت مغربي. سولوا التراث. واش انا قلت مغربي؟ حركتكم قنواتكم يقولوا. كنت مازال ما شربتش القهوة، هذه ما لهجمتوا عليها. قهوة في الليل. انا قفطان جزائري. ماشي قهوة. تاعنا ندافعوا عليه، خلونا جدودنا، نتوما تدوه. فهمت؟ قفطان اصلح فارسي وكان رجالي، حولت المراة الجزائرية الى نسائي. من حقنا ندافعوا عليه باش يجيو متسول التراث يدوه. فهمت؟ اتفق معك. منين انت يا خوله؟ منين؟ من تيرت. من جزائر تيرت. من ولاية تيرت. من ولاية تيرت. كي دايرة الامور في تيرت؟ انت يا قفطان شنو دخلك في تيرت؟ كي تلون ترجع لقنواتكم اخويا وباقي ما تسولوا في التراث. انا خوك تنسول عليك. ما خليتو حايك، ما خليتو حايك، ما خليتو بلوزة، ما خليتو خيط الروح، ما خليتو قندوره، قندوره سميتوها بلوزة. وحاول كما ترجع للارشيف والكتب شي خزيانتك شي فيها. ما عندي سيري هندي في خزيانتي مال تاعنا. اختي هذا السطر شفت راك تلون. رجع لقنواتكم ورجع لي الخبر. ما تعصبيش اخوله، ما تعصبيش، ما تعصبيش. انت ما تعرفش تجاوب تلون في هضرتك. هذه حقيقة. قفطان يبقى جزائري. بغات تتخبطوا راسكم على حيط وتسجلوه كاع في المريخ ولا قمر. اسمح لنا خوله، اسمح لي اختي، اسمح لي، اسمح لي، ما تقلقيش. شي تيرت مالها تيرت؟ الحمد لله بخير الحمد لله. انا بغيت غير نسولك، انا ما قلت لك والو، غير كي داير الامور في تيارت ما قلت لك حتى حاجة. الحمد لله ربي، الحمد لله، الحمد لله. وها قولي لك الحمد لله. ومالك اختي؟ الحمد لله. تياتر القفطان لا موضوع. شنو اللباس التقليدي، شنو اللباس التقليدي اللي عندكم اختي خوله في تيارت؟ بسم الله. نلبسوا البلوزة، نلبسوا القفطان، نلبسوا كيريكو، كلشي نلبسوا. عندكم البلوزة؟ عندكم البلوزة؟ عندكم البلوزة؟ واه اللي ساقطوها سميتوها وجديه. اسمح لي خوله اختي، الا ممكن انا نمشي غير نغسل يدي ونجي، ممكن تقدر؟ انا جاي. تفضل. ما تقطعي، ما تطلقيش الصوت ياك، ما تقولي حتى حاجة خايبة. لا نمشي نغسل يدي بالماء ونجي، اسمح لي. الله، الحمد لله، الحمد لله. اختنا انسانه محترمه. تفضلي اختي خوله. الحمد لله. تفضل. انت شنو تقول؟ ما بغيت نقول والو، بغيت نقول لك شكرا. يا عفوا. تحياتي اختي خوله، شكرا جزيلا. اسمحي لنا اختي، الله يحفظك، شكرا بزاف، الله يحفظك، انسانه محترمه جدا. محترم. السلام مختار. مرحبا وسهلا حبيبي. تحياتي. كيفاش؟ لاباس عليك؟ صحيحه؟ الله يبارك فيك. مرحبا اخويا. دابا غير دابا كتكلموا على القفطان وهذا، وغادي ندير واحد، لان تقاسمت كثير من هاد تماما في نفس النساق. شوف، حنا كنتكلموا على التاريخ الانساني الاجتماعي، وهاد خوتنا واش ما كيعرفوش بانه التاريخ ديال شي دولة امه، دولة امه يا عباد الله، دولة امه. واش يا جدك عندك تاريخ دبلوماسي؟ شنو هو التاريخ الدبلوماسي؟ واش عندك بعثات دبلوماسية ووزير، ماشي وزير، وسفير في دولة اخرى؟ واش عندك؟ هذا هو التاريخ. ما عندكش. اسكت. غادي نتكلموا على التاريخ ديال المعاهدات الدولية. واش واش دارين شي معاهدات؟ واش انا كنهضر على تدري المعاهدات الدولية صح؟ خليني ما تقاطعنيش. حصلها مع هاد القرعة ديال جوج يطرو كنقول يمتى نساليها وما تقاطعنيش برك. انت ديكتاتور. شوف اخويا، ديكتاتور. واش عندك انت شي تاريخ اللي عندك شي معاهدة مثلا بحال المغرب اعترف باستقلال امريكا؟ هذاك هو التاريخ ديال المعاهدة الدولية. واش عندك يا جدك هذاك التاريخ؟ لا. واش عندك انت شي تاريخ مثلا السلطان او في القانون الوضعي؟ هذاك هو التاريخ. تجي تحكي لي على التاريخ الاجتماعي الانساني والمعارف والمواهب ديال القفطان والزليج، هذاك خطاه وفات صلاحيته، حنا كنتكرموا ماشي كنتكلموا، كنتكرموا على واحد التاريخ كبير. اجيني انت وقول لي واش عندك شي تاريخ دبلوماسي ولا ديال المعاهدات، بلا ما تكلم لي على الزليج والقفطان وهذا. غتقول لي لومبيك ولا غتقول لي. اليونسكو ولا غتقول لي هذاك الشيء ما انا ما يهمني شيء، واش انا غنمشي انا ما يهمنيش، والله ما يهمني. انا عرفتي شنو اللي يهمني مختار؟ انا علاش هجموا عليها؟ راه الراجل هي وراه ما فيش الفايدة، راه هذيك شي كورة. انا هذا هو ما يهمني. هذه الا كيهمك هذا الموضوع، الا يهمك هذا الموضوع، هذيك شي كورة، وهذاك محرز فخر الامة العربية، كان فخر الامة العربية. هذا هو اللي كان فخر الامة العربية محرز. عرفتي كيفاش كانوا كيخرجوا الشرور والنهاق، وهادو كانوا كيخرجوا بهاد les articles ديما. شوف انا مازال شي هاد السيد كنحترمو، غنقول لك علاش. حيت هاد السيدة هادي كنحترمو ما كتبات هاد الشيء هنا، هذا راه انسان مسلم، on est bien d'accord. وحنا كنعرفوا انه في الاسلام وفي الحمد لله في كاع الديانات، المراة ما كدير الحاجة كتشاور مع راجلها، والراجل ما يدير شي حاجة تيتشاور مع مرته. donc لما خرجت وكتبت هاد الشيء تتشاورت مع راجلها، et normal. انا كنحترمهم بجوج، حيت هو ما يدير والو تيتشاور معاها، normal، الحياة هي هذه. وهي يعني هاد الشيء راه كتباتو بلا validation ديالو. لا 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 لا، شوف خويا، شوف خويا رضوان، لا انا ما نتفقش معاك والله ما نتفق معاك في هذه القضية، اسمح لي. شوف جدات محرز مروكيه، انا ما يهمنيش جدات وانا جدات، وراه هي اللي شوف هذيك غير كتسايس جداتو امو اللي مروكيين كتسايسهم. واش انت مريض ولا مالك؟ تحياتي. شكون اللي دار العرس؟ تتسحب بان العرس دارتو مرتو، راه دارتو جداتو ديال محرز امو اللي عندهم واحد الثقافة مغربية، وانت بارك تعيب عليا وتقول لي بانه الله يخليهم ليه، الله يخليهم ليه المختار. تحياتي، يلا تحياتي وسويفه، تحياتي تحياتي. donc الخوت انا ما يهمني هو علاش هاد السيدة مسكينه تعرضت لهاد الشيء كله. الخوت اللي معنا غير صبروا معايا، الله يرحم لكم الوالدين، انا جاي عندكم، ما تقلقوش، عارف الطابور طويل ولكن الغالب الله.